صميم الموضوع. يعني حنا كي نهضروا على CRB، je pense بلي واحد فينا ما راهو satisfait ولا مقتنع بالحالة اللي راهي تمشي بها CRB. يعني و surtout que l'avenir est flou، واحد ما يقدر يقول بلي قدام راهو يبشر بالخير ولا. يعني كي نشوفوا ثاني كاين des clubs اللي راهم ملي دخلنا ال professionnalisme راهم يافونسيو، وحنا ماشي رانا في بلاصتنا، بالك رانا نولوا اللور. يعني هذا هو اللي واحد خوف المناصرين، وكما يقولوا دوك بالك صح كان عندهم مساعدات من الدولة وين دعموا بعض الفرق وداروا بهم، وحنا ما على بالناش دوك نشوفوا فينا في روحنا محقورين ولا رانا مرميين à côté. يعني واحد supporter يقعد se pose des questions، علاش هما ماشي حنا؟ donc هذه هي، حنا حبينا نهضروا اليوم على هذا الموضوع. les supporters داو une initiative باش يجمعوكم وباش يقولوا لكم يعني واش راهم معولين يديروا. يعني نحبوا في en ce qui concerne ال football algérien، على بالكم اللي دوكا مع ال professionnalisme راهي الحالة شكاره كما يقولوا، دراهم عندك تمشي، ما عندكش ما تمشيش. donc حنايا رانا نشوفوا حنا شغل رانا معطوبين، est-ce que راهم يديروا فينا. اذا حبينا نلحقوا un message لهاد les autorités، علاش هما ماشي حنا؟ علاش دعموهم هما ماشي ال CRB؟ donc هذا ما كان. bon باش نعلموا اللي ما كانوش معانا auparavant، parce que y a 15 jours اللي ما سمعش، كانت كاينه un rassemblement، كانوا رايحين يديروا un groupe de supporters. يعني مشات الهضرة sur internet، sur Facebook، قالوا بلي نخرجوا ال 1er mai نديروا نطالبوا بحقوقنا et tout. حنا شفنا بلي ما راهمش غالطين، يعني الا يخرجوا بطريقة هكذاك بسلميه يطلبوا حقوقهم، معليش. ما كانش على بالنا شكون اللي دار هاد l'initiative، سما خفنا تخرج surtout من الكادر ديالها، وما كانش c'était pas la bonne date، parce que 1er mai مع la finale de coupe، je pense كانت juste à côté. حنا سينا نلحقوا لهم message باللي l'initiative اللي حبوا يديروها مليحة باش تلحق ال message بطريقة حضاريه، on est pas contre، بصح حبينا نأطروها مليح، parce que نحبوا ولا نكرهو on doit prendre l'exemple. العام اللي فات مولوديه داروا rassemblement، bon ما كانش المطالب ديالهم نفس المطالب اللي طالبوا بها حنايا، mais وقفوا معاهم des anciens joueurs، وقفوا معاهم des anciens joueurs. حنا au contraire، حنا حابين نديروا ما خير، حنا ما حابين زعما نديروا حاجة واللي يوقفوا كاع les anciens joueurs، les anciens sportifs، les anciens dirigeants، اللي يقدر يوقف يغير على هذا الفريق ويدير حاجة، يا خويا مرحبا به. حنا حابين نديروا حاجة bien organisée. لهذا يعني كيما نقولوا حنا حبينا باش قبل ما نخرجوا بهذه النتيجة كنا شاورنا ناس qui sont influents autour du club، du moins شاورناهم، du moins عطينا باش يعطونا رايهم في هذا الموضوع واش حبينا نديرو. يعني ils étaient pour، كاع n'étaient pas contre، وعطاونا رايهم، وكي سمعوا ناس واحد اخرين زادوا دعمونا في القضية. واش جي هذا الشيء كما نقولوا شجعنا باش نروحوا نوصلوا لل but اللي حبينا نديروه. على هذا الشيء اللي تسمى كما نقولوا عرضناكم كاع اليوم باش نقول لكم بلي حنايا les supporters راهم حايبين les supporters يلحقوا un message لهاد les autorités اللي هادي ال CRB راهي في الحقره. حنا حبينا نلحقوا لهم un message en organisant un rassemblement le 17 mai, إن شاء الله, c'est-à-dire le vendredi à 16h. وماذا بينا le maximum الواحد اللي غير من هذا على هذا الفريق يحضر، نطالبوا حقوقنا بطريقة حضاريه، نبينوا بلي CRB هذه عندها un niveau، mais en même temps نعطوا une bonne image على ال CRB، ونطالبوا حقوقنا بطريقة d'une façon civilisée. عندنا des banderoles نديروهم، des pancartes كدايا، ما رانا hors la loi، ما هكذا، رانا في حومتنا نديروها في قهوة ال CRB، ما كان لا عنف لا والو لا، parce que كاين بزاف اللي قال تخاف تخرج من الكادر ديالها. je pense que les supporters du CRB sont كاع راهم موافقين باللي لازم نديروا حاجة، parce que مع الوقت خاف واحد كما يقولوا مع روحو يكون عنده des regrets، بالك الحالة تزيد تازم اكثر واكثر، يولي يقول لو كان درنا هذا الشيء auparavant. حنا حابين نطلبوا في كاع البيبان كما يقولوا باش مع الوقت ما تكونش عندنا ندامه. و ce que كما يقولوا حبينا نانسيستي على حاجه، c'est que حنا le but تاع هديه صح باش نطالبوا في حقوقنا، parce que ال CRB نحبوا ولا نكرهوا راهي محقوره par rapport d'autres équipes. كي تجي سوناتراك داعم équipe 30 مليار في 6 mois، حنا نستناو subvention تاع بلديه تاع الولايه، شو ما نقدروش نمشوا هكذا، ما نقدروش نافونسي. و même temps حنا on vise personne. les supporters كانوا معولين يخرجوا، ما راهم معولين ينحوا فلان، ما راهم معولين يجيبوا فلان. حنا on vise le CRB. حنا قال CRB ماهيش عجبتنا الحالة ديالها، حبينا الدولة تخدم كيما شافت في d'autres équipes، لازم تشوف فينا. وهذه انا قلت ان شاء الله la famille كي تكون réunie وكل واحد كاع نديرو اليد في اليد، je pense بلي نقدروا نديرو un but باش نلحقوا un message لهاد les autorités. وهذه هي، donc حنا هذا هو ال but ديالنا. وان شاء الله كما نقولوا انا je pense, à mon avis, s'il y a un moment où le CRB a besoin باش ولادها يوقفوا معاها, c'est bien ce moment. وان شاء الله الجميع تسمى ال message اللي حبينا نديروه ولا la façon اللي حبينا نلحقوا ال message تكون تسمى رضات الجميع. هذه هي و voilà، يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم.